تجري. نوضوا صدموه، نوضوا. مصيبة يا سي قنديل، شوف شكون اللي صدمو. انا راني sûr هذا ما يكون غير كاش واحد صدم. روح نوض مولاك وانا نشوف واش كاين. اسمح لي سي قنديل، انا مولاي عاشور قال لي نوضني على 4:30 تاع الصباح باش يستحرم. قلت لك روح نوض مولاك، تفهم ولا ما تفهمش؟ واش هذا يا ربي؟ واش هذا الضبيح؟ واش هذا؟ طيرتوا علينا النعاس على بالك. اسمح لي يا مولاي، صرات كارثة في القصر. ما تقوليش ما نوضناكش للسحور. مولاي راهو الجيش محاصر القصر. يا اما بالي فاتني وقت السحور، انخلعت يا اخي. درت الطعام والزبيب. نعم مولاي. هيا خف خف، روح وجدوا لي دوكا. بصح وجدوا لي دوك، قلت لك قريب ياذن يا نوري. خف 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 خف، ودير السكر مرحي هذاك وما تنساش اللبن. حاضر مولاي. هاي واش قلت لي؟ حصرونا. شكون هذو اللي حصرونا؟ مولاي الملك عاشور العاشر. واشن هذا ثاني؟ واشن؟ واش كاين؟ My Lord روني، قلب الأسد، the King of بريطانيا. بريطانيا؟ انجليز يا مولاي، انجليز. ملك روني، وش من الخير جابك عندنا؟ باينة why we are here. You don't see الجيش تاعي مسركلكم؟ جينا ندير لكم الحرب. The war. حرب؟ والحرب على 4 تاع الصباح. مولاي هذا ما يكون غير décalage horaire درها بينا، هذا مكان. ملك روني، عمرنا ما كانت عندنا مشاكل مع المملكة نتاعكم. حبيت نعرف ما هي السبة اللي تحب تدير بها الحرب عندنا. I'm the king روني، كلب سباع. جيت نحتل all Africa، بصح لازم ندخل على المملكة تاعكم. ايه بصح المملكة تاعنا راك يا bon ولا راك تشوفين حنايا باب تاع افريكا وعلى رواح دخل مبارك بحمارك. مولاي مملكتنا باب افريقيا. ايه بصح ماشي روح وادخل. سيدي. عاشورتين، انا هدرنا بزاف. وجد روحك ووجد الجيش ديالك، ولا ما راكش قادر سلم روحك، نديروا الحرب 10 minutes. يخلعني، نقدروا نوجدوا حنا الجيش تاعنا في 10 دقائق. يا مولاي انا الجيش تاعي باش نوجده يليق له وقت، انا غير العواد باش يسخنوا يليق لهم واحد نص ساعة ولا فايت. ملك روني، عندنا واحد حاجة ما هضرناش عليها. What else؟ حنا كمملكه مسلمة ما نتعداوش على الاعياد الدينية. And we are Christian، حتى احنا نحترموا الاعياد الدينية، بصح واش دخلها مع الحرب؟ ها رانا في رمضان الاخر، ما تفهمش؟ ايه انا في رمضان 4 تاع الصباح ورا وقت السحور. رمضان سمعت به هاد شهر يتصوموا فيه all the day، احنا نقادروه بصح لازم نديروا الحرب. ايه سيدي انت واش قلقك؟ خليه يجوز رمضان وروح، الا حبيت دير الحرب، الا حبيت تيبسنا وديرنا ماكله للدجاج كاع. Okay، مور رمضان نجيو ونديروا لكم the big war، حتى واحد ما يزيد يسمع بكم. ماشي من رمضان، كي يخلص رمضان حنا عندنا العيد، وعلى بالك حنا العيد كي يجي باش بنادم يزور، على بالك العواشر نروحوا نشوفوا الفاميليا صلة الرحم، راك فاهم؟ شو نديروا حاجة مليحة، انت يا مور العيد زيد نهار كيما نقولوا maximum 3 ايام وروح يا سيدي مرحبا بك. مولاي و6 ايام تاع الصابرين كاع زيدها انت. راحت لك كاع 6 ايام تاع الصابرين. شوف يا روني، ماشي راني نتهرب منك ولا لا، غالب هذه قضية عندها علاقة ب les coutumes ولا tradition، ها les religions، la religion، راك فاهمني؟ زيد 6 ايام تاع الصابرين معناتها من رمضان. شوف باش ما نروحوش بعيد، انت يا maximum 9 ايام وروح مرحبا بك. Okay عاشور، تفهمنا، نتلاقاو مور العيد. وجد روحك ووجد الجيش ديالك. ارشر وراك رايح. عيب عيب تجيونا هكذا وتروحوا هكذاك. زيد في الليل اقعدوا سحروا معانا، غمضوا عينيكم، ريحوا روحكم شوية من الصفر من العيا، وغدوه قلت لك غدوه الصباح كي يطلع النهار يا سيدي وروحوا. ها هذه هي. عاشور، ما جيناش ناكلوا، جينا نديروا الحرب. وجد روحك وجد الجيش تاعك، نقاموا العيد. Archer. مر صابرين، مر صابرين. كارثة هذا، قلق. راك سلكتنا يا مولاي. خاولوا ازربوا خاولوا. ما تخافش باجي. مولاي واش كاين باجي؟ هم راحوا، ما تخافش راحوا. مانيش عليهم، هذا السحر قريب يفوتنا. نسحقكم كل واحد يكون واجد مليح، وكل واحد فيكم يكون في بلاصته، ولو كان يصدموا علينا ما تخافوش، لو كان واحد فيكم يهرب نتفاهم معاه من بعد. الوحيد اللي قادر يهرب هو القائد تاعكم، تسمى انا. عبلة، شراكي ديري هنا؟ شت فارس، ما تحركنيش. اسمع دبر راسك، هاد الخطرة نخرج نحارب معاكم، ما تقولي والو راني واجدة. واش من حرب، واش من حرب؟ هيا طلعي مع النساء، بغيتي بوك يجي يقتلني هنايا؟ ما تفهمش، قلت لك نجي نحارب، si نجي نحارب. اسمع، بالك تبدا دير سمير ولا ويفيق لي بابا، راني قلت لك. قلت لك طلعي. مولاي الملك عاشور العاشر. واش راكم واجدين؟ تقدر تقول رانا واجدين مولاي. بصح واش هذيك الحاجة هذه؟ ما فهمتش انا الهضرة تاعك هذه. واما راك واجد ما راكش واجد، لازم تعطيني هضره تاع général. مولاي روني واش بيه؟ درك مانيش عارف la tactique تاعها، est-ce que يخدمها مع الطلعة مع الهوده مع الحدوره مع واش خسر لك انت في la tactique تاع روني؟ تخمم في la tactique تاعك انت، راك général. Justement مولاي، انا دروك خاصني les données باش ن préparer روحي. مولاي ما كتبش عليك، انا راني خايف. انا فاهم، انت ما تفكرنيش دوك، خلي الرجله تغلبك، نخاف من ربي. على بالي، بصح روني الجيش تاعه واعر، ولو كان يقتلونا ونموتوا. مولاي ما تجيش تسقسيني تقول لي علاش. ما نسقسيكش، نقول لك la vérité، ما نسقسيكش. بصح تكورج. مولاي. برهان. مولاي اسمح لي، أنا حضرت لك ال gilet pare-flèches كيما وصيتني. مولاي بنا هذا ال gilet هذا حتى flèche ما تقيس لك صدرك. بصح خممت غير على صدري. وتشي كي تجيني flèche هنا على العين ولا على الخدود ولا تدخل في نيفي ولا ما فكرتش. عندك الحق يا مولاي، هذه ما فكرتش فيها. اي normalement كنت تفكر فيها، لازمك تخمم باش دير لي gilet pare-flèches تاع وجهي. حاضر مولاي حاضر. ما تنساش باش دير لي زوج ثقب باش نشوف، والثقبه هنا باه نفطر. يا اخي تعرف وتشي la taille تاعو. مولاي تسمح لي نروح نوجده. Bien sûr d'accord، كيف حبيت غدوه. حاضر حاضر. ولو كان يزدموا. حاضر. ربي معاك. راكم واجدين يا الرجالة؟ شوف من وقفه بيني بلي راهم واجدين، ما تخافوش، السيف ما يقيسكمش. انت الا متت بالاثنين مش راك تموت بالثلاثة. موت سردوك خير من اللي تعيش دجاجه. انت الى متى هذا خطا انا نحي اللحية. ما تخافش، malgré اني عارف بلي الجيش تاع روني واعر، بصح بنادم لازم يوقف يكون راجل. رجال هذا لازم توكلوه مليح. شوف من الخزرات فيها. هذا flèche تكون جاية déviée expression قوة. راني هنا الملك عاشور العاشر، واحد ما يطيح فيكم. اسمح لي تشوف نجي marche arrière. مولاي نوري واش كاين؟ راهم صدموا بلا عسكر. صدموا بلا عسكر، هذه على بالي خطه فيها خديعة. وجدوا رواحكم. الله اكبر الله اكبر. حبس فارس. مولاي اسمح لي، ممثلين الملك روني تفضلوا. واش يحوس هذا روني ثاني؟ شكون هذا اللي بعثه ثاني؟ باباهم نوال ولا واش؟ شوف راه مغلف باللحيه. ارثر وزير of my king روني كلب الاسد. ارثر ما عرفناكش، راك م déguisé. King Rooney told you he's sorry he couldn't came because of Christmas. قال لك باللي الملك روني يعتذر ما يقدرش يجي، عنده عيد نويل. ولكن يوعدكم after Noel بحرب that will bring a lot of blood، ما يبقى حتى واحد من الجنود حي. وقال لك هذه راني فهمتها. وجاب لكم هذه ال cadeau وال chocolate. يهدد ويبعث في les cadeaux، ما يخلعنا لا cadeau لا والو. شد روحك فارس، ما يخلعوش les cadeaux. وهذه واش؟ تشيكولا. تسمى حبوا يهفونا بالتشيكولا ولا واش؟ هم يشوفوا فينا واقيلا ذراري. ارتور لازم تفهم روني قلب الاسد باللي عاشور العاشر والجيش تاعو ما يخلعوا لا القراوج تاعكم هذو تاع les cadeaux لا التشيكولا. malgré que ريحتها شابه وبالك راهي تبان بنينه. لا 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 مولاي ما تدوقش، يمكن مسمومة. مسمومة؟ My lord, we came peacefully. نوري دوق، هذه خدمتك. لا انا خدمتي السر بالمولاي بركة. دوق، هذا امر. نوري رايح ندوق مولاي، على بالك غادي ندوق بس نخاف نموت وتقتلني النوري يا مولاي. ما عندها ما دير نوري، تموت متشكلة خير من اللي تموت مفليش. واش نوري؟ واش عجبك السم تاعها ولا؟ مولاي خليني نكملها كاع ومن بعد نقول لك. بصح بالعقل يا صاحبي. نوري ça va، نحيرو فارس. واش راك حاب تاكل تا دوك هذا الشيكولا بالغراف؟ ياك السم نذوقوه بالبنه صاحبي تعلف. ارتير لو كان نصيبو فيها السم دير في بالك بلي راح تخلص عليك غالية. بلينا حراس. ارتير قول لروني قلب الاسد يعطيه الصحة على les cadeaux وخاصة على هذا الشيكولا البنينة، وزيد قول له باللي ما يبخلش علينا باش يزيد يجيب لنا شوية منها. بصح رانا واجدين الوقت اللي حب نديروا له الحرب. تقدر تروح واحد الشيكولا يا سبحان الله. عيدك مبارك. كل عام وانت بخير. صحة عيدك وليدي. مبروك فارس. صحة عيدك. عيدك مبارك بنتي. كل عام وانت بخير. صحة عيدك. فارس. كل عام وانت بخير. صحة ان شاء الله. برهان برهان. عيدك مبارك. عيدك صحة عيدك مولاي، كل عام وانت بخير، يطول في عمرك ويقصر في عمرنا. امين مولاتي. عيدك. هيا العائلة اقعدوا تفضلوا تفضلوا. مولاي عيدك مبروك مولاي. عيدك مبارك نوري. مولاي هذا هو وقت الذبيحة. يا اخي لما يصرى مرحيين. كونك مهني مولاي، موس واحد يذبح شعره. هلا احنا نذبحوا شعره؟ نوري شوف موس باش نذبحوا به كبش نضحيو. حاضر مولاي. مولاي صحة عيدك. عيدك مبارك باي. بالصحة وجنبه الملك روني. واش يحوس عندنا؟ أو يحوس عندنا. وهذا كيفاش؟ كل عيد يجي يصدم علينا. قول له قال لك ملك عاشور بلي راهو فاضي. لا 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 مولاي، قول له يدخل وعرضوه على الفطور. قول له يدخل. عاشور 10، it's time for war. اليوم نديروا الحرب عاشور. حبلة بنتي، حبلة حبلة. اسمعي خلي دوك انا نهضر معاه باش دير لنا ديكا. روني ماشي وقت تاع الحرب، على بالك اليوم راهو العيد نتاعنا، العيد الكبير، ونظن بلاك سمعت الكباش تاعنا راهم يبعبعوا، وزيد راك لحقت معاه وقت الذبيحة. عاشور هذا هو الذباح. هذا الذباح ماشي تاع الكباش، هذا تاع بني ادم الا توجدي رقبتك. روني نسيبتي. واش قلت له كان تقعد تفطر معاه؟ stop عاشور، ما تجيش ناكل. بابا واش الكباش ديالنا ما فيهمش قرون. دوك وقت القرون، هضر على القرون. خلي العام الجاي ان شاء الله وليدي كي ندير casting تاعك باش نجيب لك واحد بالقرون doublé. هيا روح تلعب دوكا، روح تلعب. الدراري روني الموت تعطي راحة. انت دوك راك تضل رايح وجاي وخسارة الدراهم وال déplacement. ها واش قلت لو كان تقعد معنا تحضر الذبيحة ونعرضوك تقعد معنا يامات في القصر حتى نصيبو نهار ان شاء الله اللي نديرو فيه الحرب. surtout اليوم راهي فيها عصبان، فيها كبده مشوية، فيها واش قلت روني؟ عاشور we don't have a choice. okay. الحمد لله. تفضل معنا روني، تفضل معنا. روني ما تخافش، هذا المولود مولود، صح مولودك. Calm down. Calm down. It's Halloween. ايه العيد تاعهم، العيد تاعهم، صحة عيدكم. You know it's Halloween. صحة عيدكم. علاش عاشور؟ علاش عندها حتى بلي كاينه حاجة فيها مناسبة. مولاي الملك دحمانوس راه هنا، راه معول علينا. دحمانوس؟ واش جاي يدير عندي دوك في هذا الوقت هذا؟ عاشور! دحمانوس واش انت ما تفهمش روحك؟ ها؟ قلت زعما حشم، ما حبيتش تحشم. واش بيك؟ ها؟ عندك مخ blocus؟ بصح على بالي واش حاب تحوس، تحوس على الحرب. نعلن عليك الحرب. Who is this guy? ما تقلقش روحك روني، دوك نقدمكم لبعضكم. هذا دحمانيوس جاري، و même temps هذا هو عدوي l'intime في الحقيقة. هذا هو دحمانيوس. دحمانيوس قدم لك روني قلب الأسد ملك بريطانيا. هذا غير كيما أجو تاني في الحقيقة. عاشور ما يهمنيش who is him. اسمع، بالك تدنا العاشور ما دام ما درتوش الحرب. I don't need you here. اسمع، لازم لك دير la chaîne. شبيك؟ كاين بزاف اللي يسبقوك. راني نستنى في هذا النهار باش ندير الحرب هاد العاشور هدايا. Listen، بالك تمس عاشور. He's my enemy. لاخاطرش انا راح نمحيه من الخريطة. By the way، قل لي انت علاش راك تحتلوا الحرب؟ لاخاطرش نسالو دراهم وما حبش يرجعهم لي، وكيفاش يدير؟ يرجع لي في الزيت، وهذيك الزيت مدغوله. زيت oil. انا راح نحتل all Africa. انت تهضر لي على الزيت؟ اسمع، قدر روحك، على بالك مع منك تهضر، راك مع دحمانوس. كيراس الحرب. حبس فارس، واش راك دير؟ تحمانس روني. لا يا اخي راكم بالعقل بالعقل وما تقلقوش، كل واحد ودالته. نقول لك صح تحمانس، كون نصيب كيفاش تقسم روحي على زوج، نص يدير معاك الحرب ونص يدير مع الحرب، بصح ما نقدرش راني جاي واحد. اعطيني غير شوية وقت يا سيدي نتفاهموا على la date، ندير مع روني قلب الاسد guerre، ومن بعد واش يبقى مني راني ليك. انا برجل برجل وراني عاطيك كلمة، ملي ندير معاك الحرب ندير معاك الحرب. يا اخي تعرفني دحمانس. نعرفك ايه بالعطيس نعرفك. اسمع عاشور، ما نتفاهم معاك انت ولا انت يا روني يا قلب اللوس. اش فعل هاد الفيغوريس؟ اديوس. دحمانس دحمانس دحمانس، واش بك تجبد؟ روح روح. هو قلبو بياض يهضر بك غير هكذاك، mais au fond شو هذاك السيد l'extrait تاع gentil. انا نقول لك روني وين كنا حقا؟ عاشور. Oui. What about this day? La date هذه. فارس شوف لي la date هذه تخرج. مولاي ما نقدروش. شوف عيد الشجرة. اي le 21 مارس صح. صح. What about April the 16th? ايش قال؟ 16 افريل. 16 افريل. زاد حردها. كيف يوم العلم. مولاي أول أفريل. Proposez. أول أفريل، premier avril. نعم. This day is poisson d'avril. الشعب يقول لك بلي نتمسخروا. مولاي هدروك انا هاد الحرب هادي وقتاش نديروها؟ انا اللي باغي السيف هذا. يا فارس يا فارس ما تقلقش، كاش واحد راه مقلق كيما حنا يا سيدي. في غير ذاك تصيبو نهار ودير حرب وتاخذ طريحه عاشور. I think 8 مارس. 8 مارس. This day was open. نقدروا نديروا فيه الحرب. 8 مارس ما عندنا والو. عيد النساء، عيد المرأة. روني 8 مارس impossible. علاش؟ Why it's impossible? It's just day for women. وحنا رجال. We are men, man. أني فاهمك، على بالي we are men man، كاع رانا men. بصح حنا women تاعنا وال women تاعكم ماشي كيف كيف. حنا women تاعنا كي نديروا حفلة لازم منا نوقفوا معاهم، يجيبوا شاب وزيد فيها امور ما نقدرش نكسبليكيها لك. Impossible impossible 8 مارس. نقول لك صح. فكر نشوف لنا برك كاش نهار. 2 افريل. لا tell him. This day درنا فيه الحرب كاع على بريطانيا. درنا عيد ما كانش نديروا فيه الحرب. What about April the 15th? Yes, this is the good idea. قال لك 15 افريل. 15 ريحه. 15 افريل normalement قال ما عندنا والو. لا ما عندنا والو. ما عندنا والو. إيه معليش. ها العمرة. واش من عمره؟ نسيت بلي دير عمره. راحت لي على بالك روني. ال 15 impossible. عمره. I am man مؤمن. وكي نجي من العمرة الاثنين والخميس نصوم. Come on عاشور، come on. الله غالب انا ماذا بيا. مولاي لقيتها. اول ماي. مليحة. Premier mai. انا راني معول عليهم. اول ماي ال guerre. عاشور. This guy was crazy. اول ماي عيد العمال والجيش تاعي ما يخدمش. راك تسمع مولاي؟ الجيش تاعها ما يخدمش. نسيبي. ماشي كيما حنايا، انا والجنود تاوعي كاع العام وحنا نهمبرو. مولاي غادي نقول لك حاجة، انا العام الجاي ندي الفيشطه. انت العام كامل وانت فيشطه، كاش نهار خدمت يا فارس؟ ايه صح. تسمع كي راه يهضر قدام براويه. ايه عنده حق، عنده الحق. واش انت normalement premier mai تخدم، باش الاخرين كاع ما تخدمش. I got it. نعم. Your Majesty. مولاي عاشور تقدروا تفرحوا، لقيت الحل. ما لقيناش date for the حرب، انتوما زوج ملوك تقدروا تزيدوا نهار في العام، نزيدوا نهار في العام نعملوا فيه الحرب. كنت على بالي بلي تسيبها. Yes, very good Archer. This is it. This is the day. واش قلت فيها؟ فسر لي ما صوتش روحي. 32 January، janvier. 32 جانفي. 32 جانفي. تيو جديد يا مولاي، غير كيما زادوه. عاشور 10. I'm the king روني قلب سبع، نعلن عليك الحرب. 32nd day of January. وجد الجيش تاعك. روني كلب السبع، انا عاشور العاشر بكلب البحر، نعلن عليك الحرب ل 32 جانفي. Yes, yes, what I'm talking about. Yes. Another one. Yes. The war. Yes. Archer. عاشور ما جيتش راني فرحان. عاشور كان غير هذه ال date. نقول لك حاجة روني. Yes. نقول لك حاجة روني. قول. على بالي بلي راح نتوحشك بزاف كي نموت. ما انا نتوحشك عاشور. عاشور توحش الطعام تاعك، توحش الكبده عاشور طمينه. طمينه شحال بنينه. Yes تهليت فيها عاشور. روني باش كاين بيناتنا المحبة، مانيش فاهم علاش انا ندبزو، على رانا نديرو في ال guerre، على ما نديرو السلم. Yes عاشور تهليت فيها، you are my friend عاشور. شي خسارة فيك روني. Stop war! Stop war! We make peace with عاشور العاشر. الله يسلمك. You are my friend عاشور. Normal normal. تهليت فيها. نقول لك حاجة. Tell me عاشور. تستاهل في الحقيقة، خيرك سبق. روني راك تحس شنو نحس؟ Yes عاشور. دمعة جاتني من المحبة على بالك. روني يا عاشور. I have a little problem عاشور. غير الخير، واش problème؟ انا هنا باش نريقليوه. You know عاشور، no war no peace. This is the rules. ما نقدروش نديروا السلام الا ما درناش الحرب عاشور. تما ما كاينش كاع كيفاش نديبانيو بحاجة واحدة اخرى من غير الحرب. No way. هكذا عاشور مش good. Problème. Yes. تما عين طاحت علينا من باش نتحبوا ما كاينش كيفاه. سبحان الله. معليش روني. معليش عاشور. اتكل على ربي. عاشور نمحيك من الارض slowly. معليش بس كي تضرب ما تضربش، انا عندي دمله اقتلني منها والله يرحمني. Okay عاشور. War!